سوق الغزل يوم الجمعة، لا تنسونا باللايك والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد TV، سوق الغزل يوم الجمعة، أهم شيء الدعم باللايك والاشتراك اخواننا الأعزاء. حياك الله اخوي، هلا بالطيب. أهم شيء الدعم باللايك والاشتراك. سوق العالم الطيبة هذا يابا. سوق الغزل يوم الجمعة، أهم شيء الدعم باللايك والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد TV. ليش البش الخضيري؟ 25 30 زوج على 30 حتى على 25 هم يرهم. هذا حبيبي هذا زوج 16، هذا الزوج على 16 مخاليف، هذا على 30 على 25 هم يرهم، مرزوقين ان شاء الله. ليش الهراتيات؟ الهراتيات زوج ب 70، زوج ب 70، والديك؟ الديك ب 65، ديك ب 65 وحده، دجاجات الزوج ب 70. هاي ليش القبج؟ هاي ب 12، ب 12,000 فحل. يدني يا اخوي؟ هذا 35 كوبرا الماني. ذني 35 كوبرا ذني مخاليف بعدين. ممنون يا طيب. بيت ذني حبيبي؟ ذني ب 25 بكينيات. اثنين هن ثايه؟ اثنين هن ثايه ذني. ليش زوج؟ 35 تك ب 35 سلكي تك على 35. ليش العربيات؟ هذا الشمسي ب 25، ذني ب 30، هذا ب 25 وحده. شباب الطيبين منورين شباب، حياهم الله متابعينا على الراس شباب. ليش هذا حبيبي؟ 10,000. ها مستر غيني، ممنون اخوي العزيز. ليش الكوشن ذني؟ 75، ذني ب 75 بورسلان، كوشن بورسلان. ليش زوجهن؟ ب 400، هذني ب 400. هاي النثيه وهذا الفحل، نثيه ابيض ملكي والفحل هندي. هذا الطاووس. منورين الطيبين. يا زوجهن حبيبي؟ 90. هذني ب 90 بلتن. ربي يحفظه، يستحي يستحي. بيد اخوي؟ هذا 100. هذني 100,000 سلكي شعر دجاجتين وديج، مرزوق ان شاء الله اخويا. ها؟ ليش الدجاجة؟ هذني على 10. الوحدة ب 10؟ شايف الف خير حبيبي. حلال ابو خلف. مرتب انت ابو خلف حبيبي. عدل ابو خلف. يا بني يوصل ان شاء الله عمو. 4 ب 40. 4 ب 40 مال الطيبين، منورين شباب، حياهم الله. ليش حبيبي؟ زوج 35. زوج 35 مرزوق ان شاء الله اخويا. الله يخليك حبيبي. دبلات ما يفشلن، كله double، واحد على واحد. كله double. والخضيري؟ الخضيري الزوج ماله 25. ذني الدجاجات؟ دجاجه على 17 الوحدة. ذهب صافي. الله يخليك ذن خوش علم. ليش الارانب؟ 5، زوج 8. زوج ب8، الواحد ب5. عاش ايدك حبيبي. زوج ب8، الواحد ب5، خوش ارانب ذني يابا. ليش القبش الابيض؟ 150. ذني القطة الزوج على 15 والقبش الابيض 150. مثل وفحل القبش الابيض؟ ورده حبيب قلبي. ليش الغزالة حبيبي؟ هاي 14 يوم فحل. ها عيني 14 ورقة هي والفحل. ب 1400 دولار ب 14 ورقة هي والفحل. عبيش هاي؟ هاي ب 300، هاي ب 300. هاي الغزالة، هاي النثيه، هاي هم نثيه عندك؟ عاش ايدك، نزلها نزلها، عاش ايدك حبيبي. ممنون سيد احمد حبيبي، تعبناك. ب 1400 دولار ذني. على كيفك على كيفك على كيفك على كيفك على كيفك. نثيه وفحل ب 1400 دولار. هذا الفحل وهاي النثيه غزال الريم. ايش قد اعمارها سيد؟ 4 اشهر. العمر 4 اشهر. ربي يرزقك يا غالي سيد محمد. شلون سعرها؟ 225. 225 دره هندي. تسلم. طائر القرطبه ب 350 الف من النوادر. ابو شوارب هذا. طائر القرطبه ب 350 الف من النوادر. هاي ب 800 دولار. هاي 800 دولار. شالة. مال اخونا الطيب. خالد الكحلي. اهم شيء الكرش يابا، اهم شيء الكرش على السكين. الله يحفظكم. لا اقطعها اليوم الا ما اقطعها. اول واحد اعلق لك. اول واحد اشتغلك. ليش هذا الهندي؟ هذا ب 300,000. 300,000 فحل فول. ليش هذا الفحل؟ 400 هذا مفول. وهذا؟ بربع بلجيك. منور يا غالي، انت هم مفول. دلل. حبيبي رضا الذهب. هذا اللي تم البيع 200، كوشن الومنيوم. كوشن الومنيوم باع 200، شايف الف خير حبيبي. البايع والمشتري 3 دجاجات وديج. مرزوق ان شاء الله اخوي. استنى البراهما 60، اثنين هن الوحدة، اثنين هن ب 60. ليش البلبل الصغير حبيبي؟ يا قلبي هذا 25 وهذا 10. هنا على 25 عاش ايدك. هنا على 20. هاي البلابل الصغار. هذا اكبر 25 على 25 وعلى 20. صار لي 3 ايام انقطعت الزفه. لنا على 11 ونص، بين واحد متكلم. لمبريلا 16 ونص، حلقة 24 فرقة. على 5 ونص الكاسكوات، حلقة 24 صار لي 3 ايام 750. وردة حبيبي. 0770 982 9646. تحياتي لك يا غالي. الله يهديك. يا بني نتشرف بعشاق الملكي، منورين. وهاي ال 15 ان شاء الله تصير 16. حياهم الله. عيني بيت ذني اخويا 150، ذني 150 كنيور الاناناس. الف شكر بالعمي طيب. يا هلا بالغالي. ليش هذا البلبل السوري؟ 60 حبيبي. سعره 60,000 بلبل سوري. لبناني. يابا لبناني، هو المهم شامي. هذا يا ورده هذا ب 35، هاي ب 25,000 وبيها مجال. طلب فحل. تسلم يا ذهب صافي. لعد انت شنو شغله غير فحل انت؟ ليش هذا حبيبي؟ 75,000 تيري فرنسي. كم سعره حبيبي؟ 75. 75. ويا الدجاجة هديه مو؟ حبيب نور ورده حبيب قلبي. شلون سعره؟ هذا 200. شلونك يا طيب؟ فرنسي على 75 الواحد على 75 تيري فرنسي. ايش الملايا هذا؟ هذا 100,000. ارانب بلجيكيات عمالقة بيت ذني؟ اذني ب 60,000 نثيه وفحل؟ اثنين هن نثايه. ارانب بلجيكيات خشنات ذني اخواننا الاعزاء. ذني ب 75,000 الهامسترات. ثلاثة ب 75,000. long hair هذا مزينيه اخواننا الاعزاء. long hair هذا الهامستر الغيني. اثنين نثايه وفحل. والارنب الصغير الواحد على 5,000. واعتذر من اخواننا الطيبين، اكو ناس ما تقبل تخلي ارقام تليفوناتها، جناية يعني يجون هنا يقولوا لي بس صور، ما يقبلون يخلون الارقام. اعتذر من الولد اخونا الطيب الراد رقمه بالقبج، ما موجود اليوم ما جاي. نعتذر من الطيبين على التقصير، اهم شيء الدعم بال like والاشتراك. شفت يلا بيش؟ 75. والبوم finish. ربي يرزقك يا غالي حبيبي. زوج على 75,000 هاي الفينشات. ليش الكناري حبيبي؟ ليش الكناري؟ زوج 35 نثايه وفحله خبط؟ زوج 35 هاي الكناريات. منورين يا طيبين، حياهم الله. هلا بالحج الطيب منورنا من الديوانيه. حبيبي حجي، تحياتي لاهالي الديوانيه. هذني ب 80,000 انجليزيات، نتيا وفحل، طيور حب انجليزيات ب 80,000. خليهم بالفي ترى احترن. حمام ملكي مشجر الزوج على 35,000. حمام ملكي مشجر. شباب يا ذني حبيبي 150 وهذا اثنين هنا في حله؟ اثنين في حله، هذا ملكي وهذا الهندي 150 وهذا 200 ابيض ملكي طاووس. ليش الملكيات حبيبي؟ زوج على 15000. تسلم الغالي. ليش تك حبيبي؟ شلونك اخوي؟ هلا هلا. عيني 35. تك على 35. اليف؟ اليف. ما مبلع؟ لا والله. عاشت ايدك اخوي. نادير على ايش قد حبيبي؟ زوج على 40 والخضر؟ خضر ب 30 والصفر على 40. هاي الغنادير. بيضاني الطيب عمي. منورين شباب. يابا كلب العضك شبعناه دقاق على قولتك. شلونك حبيبي؟ شلون اخبارك؟ عين الزوج على ايش قد الدجاج؟ مشتاق للجمهور. بيع وشراء يابا، مشتاق للجمهور. بيع وشراء عمي. 15. تك على 15 الزوج 30. نظيفات حلوات بشكل ما تشكل. بيع وشراء عمي. اهم شيء هاي يابا. شنو هاي التسريحه يابا؟ حياك الله اخوي حيدر البيضاني الطيب. شوفنا عيني الاسباني يم الاسباني يابا. هاي الاسباني 25. منور سجاد حبيبي. بيش هذا الاسباني؟ 25000. حيدوري مشتاقي لك والله. سوق مريدي وسوق الغزل مو حلو اذا انت ما موجود. طيب انت حيدوري باخلاقك مرتب. قلبك بيع اهم شيء وشراء. اهم شيء بيع وشراء. يا طيب غالي. شلون الحج الطيب؟ صباح الخير والعافية. ليش هاي حبيبي؟ على 10 على 15 وبيها مجال. هاي ب 15 وبيها مجال. بومه قزم. الزوج على 25 بمجال. طائر الدراج العراقي ومايات كبار. الله فوقك. يا خادم انا الله. عين الله. منور يا طيب. هلا حبيبي، هلا بالغالي. رحمة على والديك، وجودك يا طيب. ليش هاي علاء حبيبي؟ 30. 30000. وما قلب الحوب. سعرها 30000. علاوي الذهب ليش هذا الروزله؟ هذا حب 100000. يم اخونا الطيب علاوي. هلا ويا ورده. تحياتي لك العالة الطيب اخويا. هلا بالطيبين منورين. زوج على 900000. هذا الملك الاسترالي يسموه. ملك الاسترالي. شلون سعره هذا؟ هذا 750000. تبارك الله حسن. 750000. كاسكو افريقي. افريقي طير يخبط. ومنور هو حسون يابا. اي مال حسون. مو حسون. كاسكو افريقي هذا. سعره بلاش 750000. هذا ب 750000. هذني 53000. الوزات 53000. والبلابل الصغار تك على 30 مخاليف. بلابل مخاليف تك على 30000. ليش هاي؟ مرتب 550 على الاولاد. 550 حاطه على الاولاد هاي. غزالي؟ ايه ماعز غزالي. لون نادر جمي. ربي يرزقك يا غالي. الله يحفظك. هذني ب 900000 نثيه وفحل. هذني ب 900000. مشكور يا ذهب صافي. حبيبي الزوج. كل زوج بسعره حمودي. يعني الغزاليات على 700 ل 600 ما عندي جواب. 600 و700. 600 700 ما عندي جواب. فيهن ماخذات فحل؟ 3 10 عندي. موفق ان شاء الله. هاي 10 وهاي اول وحده 10. حبيبي 0 7 7 2 2 1 6 3 588. ليش هذا عين سيد؟ هذا 50. ايش قد نهايته؟ 40 نهايته 40 يابا. اليف؟ اليف إيه. هو مال السيد طبعا اليف. هذا شلون يدود يخبل. هذني ب 950 وبيهم مجال اليفات. دره صفراء والكاسكو 800000. كاسكو ب 800000. تسلم يا ورده. هذا الماعز القطري الزوج على 500000. مثايو وفحله؟ مثايو وفحله. زوج على 500000. شلون سعره هذا البطل؟ فحل نيبالي اليف 350000 دينار. ربي يرزقك يا غالي. الله يعزك الحبيب. 350 مال العملاق. عملاق الدرر اخونا الطيب. حبيبي. انت اخ عزيز. الله يعزك. ليش هذا تمنه؟ 6.5 حبيبي. 650 دولار. كل كلام. اليف هذا تمنه تايلندي. 750. هذا مصفي ب 750 الف. وهذا حبيبي 7.5 حبيبي. هذا ب 750 دولار. full كلام واليف. تعال تعال. هذا 750. هذا ب 750 الف وهذا ب 750 الف. ذني مصفيات اخواننا الاعزاء. بين كلام. درة هندي مخلف، هذا درة هندي 150 مخلف. هذني 100,000 نثية وفحل. طوارة؟ طوارة نثية وفحل. ذني 100,000. هذني 4 ب 80، ذني 4 ب 150 سلطانيات. ذني 4 ب 80 وذني 150 4. شلون سعره؟ عيوني 85. هذا ب 85,000. حبيب طينه. عيوني 85,000. على ايش قد؟ 85. ليش هذا؟ 150. 150,000 مع القفص؟ مع القفص. ربي يرزقك يا غالي. كل الخير. رحمة على والديك، انت الاحسن. الله يحفظك، حياتي موفق. الرانثية نيبالية ب 300,000. نيبالي ب 300,000. ليش حبيبي؟ هاي ب 40 وبيها مجال. 40 وبيها مجال. 40,000 وبيها مجال. تسلم الذهب. حبيبي، وهاي النثية بلبل. هاي مايه ومبيضة عندي. ليش؟ حيوانه ب 50 هي والقفص. 50,000 مع القفص. قلابة تقلب. ليش؟ 60,000. 60,000. بلبل اليف. ما يستغرب هذا اخواننا الاعزاء. ربي يرزقك يا غالي، ممنون منك، حلالك يرجع لك. عمي عملاق هي قوة. طيب شلون اخبارك طيب اخوي؟ ابو جاسم الغالي. ليش هذا حبيبي؟ 14 وبمجال. 1400 دولار بمجال، محلق حلقة ذهبية، انتاج مزارع. ربي يرزقك يا غالي، جناح كامل. 11 مثل ما طن. لا والله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. احسنت يا طيب. خذ وروح لك. راقي هذا يابا. انت راقي. مثل صاحبه غير. حياك الله اخوي، ومرزوق ان شاء الله. مبيوع ان شاء الله يابا. خذ وروح لك ابو جاسم الغالي. صحة ممتازة هذا الطير اخواننا الاعزاء، مكاوي ازرق اصفر. محمد قاعد يتعب اشتراك. ابو جاسم ليش الواحد؟ على 75. الواحد على 75. يابا بخدمة الطيبين اني. شلون سعره حبيبي؟ هذا 800. 850 دولار، كاسكو افريقي. عاشت ايدك يا غالي، عالمي عمي. مثل الحج الطيب يابا، عالمي. والامازوني هذا بيش الامازوني؟ هذا ب 800,000 الامازوني. بس الافه ما بي كلام. 800,000. ليش هذا حبيبي؟ 350. 350,000. فحل ماعز قطري. ليش الزوج قطري؟ الزوج على 750. استيراد بلجيكي، استيراد بلجيكي قرن 11. الزوج على 750,000. قرن 11 اذان ورقة هذا يسموهن. جيب اللي جاي، اللي جاي حبيبي، اللي جاي. يابا واحد ناصب على الثاني، شنو السالفة؟ صور بس الصخول واطلع قبل. ليش الخضيري؟ الزوج على 28. هذني الفحله، هذني النثايه، هذا البش الخضيري. هاي الفحله وهاي النثايه، بش الخضيري. اخ عزيز. هاي ب 30,000 دجاجه كاركه خشنه. ذني ببيت ذني. هذني ب 30 وهاي وحدها ب 30. اعطيني ما تعزيله 50 يلا. على شد ال double حبيبي. شلونك اخوي؟ شلون اخبارك؟ ليش الواحد؟ 50 الواحد. واحد على 50. إيه. قد وزن؟ ها 6 كيلو. وزن 6 كيلو. ايه. واحد على 50,000. فحل هذا الديك الرومي الفسيفس. اليوم وين على التيك توك؟ على اليوتيوب بخدمة الطيبين. بيذن الواحد. 11 ونص. واحد على 1150 دولار. واحد ب 1150 دولار. مكاوي ازرق اصفر. مخاليف لو صغار. مخاليف ذني. الحلقة 24. كاسكو صغار عنده؟ ليش الواحد؟ هذا الصغير. حلق له ما محلق. على 5 ونص كلها محلق 24. واحد 550 دولار. هذا بيش؟ 16 امبريلا هذا ب 1650 دولار. 16 ورقة ونص ب 1650 دولار. ب 1650 دولار امبريلا هذا. حلقة 24 ذني. هذا الامازوني شو سعره هذا؟ 650,000. 750,000 هذا امازوني. 750,000. زوج على 20,000 ذني. ذني زوج على 20,000. والملكي حمام الملكي على 25، عسلي واحمر على 25. ليش ذني حبيبي؟ حبيبي الزوج ب 20. هذني ب 20,000. حبيبي ابو جاسم نور الذهب طاهر الدراج العراقي. هذا الفحل وهاي النثيه. هذني ب 20,000. وعنده قطع هسه راح يشوفنا اياه. تعبناك حبيبي. لا خاتم. منورين شباب طيبين حياهم الله. وهذا طاهر القطع او القطع على ايش قد حبيبي؟ على 10 ذني. اثنين هنا ب 10، اثنين هنا ب 10,000. طاهر القطع تعبناك اليوم يا ذهب، مرزوق ان شاء الله. ايش البلابل الصغار؟ هذا الزوج 35 ما دياله. زوج على 35 بلابل صغار. منور يا غالي حبيبي انت واخويا، منورنا اليوم. صباح الخير والعافية. منورين شباب طيبين حياهم الله. صباح الخير والعافية شباب طيبين. محمية عالم الحيوان حسين ابو شوارب. ليش الالبينو؟ 85. الالبينو على 85. وهذا على ايش قد علاوي البراكيت؟ 90,000. البراكيت على 90,000. والبرابنت 275. نثيه وفحل 275 برابنت. البراكيت على 90,000. بقري الانجليزي زوج على 55,000. على ايش قد الزوج هذا؟ والنرجيله بلاش الطيبين؟ بلاش. جاوا الومنيوم على 30,000. والحساسين زوج على 30. بهن مخاليف وبهن كبار. الجاوة الالمنيوم ايضا على 30. ليش الكناريات عندك؟ زوج على 30. هاي الكناريات. هاي الكناريات تك على 15، الزوج 30. ليش التك الهندي؟ 200. واحد على 200. وهاي النثية 200. نثية حباري هاي؟ هاي مشجرة. نثية مشجرة. ليش هيك؟ تك على 200. منورين الشباب. ليش البوة؟ هاي على 15. ب 15,000 هاي البوة. عرابيد عندك؟ عرابيد. ليش العربيد؟ على 50. هذا العربيد ب 50. بوة هاي بوة. بيش؟ هاي 50. هاي ب 50 البوة. العقرب الاسود هذا بيش؟ هذا 25. سعره 25,000. على ايش قد الزوج جاي؟ بيش حبيبي؟ على 25. على 25. هذا العلاج يستخدموه حي؟ علاج ابو الضغط، عاش ايدك. عدل هذا حي اخواننا الاعزاء. دجاج السلكي هذا الكوجن السلكي الشعر زوج على 100,000. زوج 100,000. بقريات وهذا. هذا برقيبه الزوج على 6.5. الزوج على 6.5 وبي مجال جملة يختلف السعر. فراخ الدجاجة برقيبه. ايش البلبل السوري؟ تك على 25,000. زوج 45. بلبل الشامي هذا السوري. ليش الدرة الافريقية؟ 75. زوج 75؟ يعني زوج 75. والسنغالي؟ 75. زوج على 75. درة افريقية وسنغالي. بيذني صفر 550. اثنينهن؟ اثنينهن ب 550. والموزمبيقي؟ زوج 25,000 الموزمبيقي. تعال هنا شوفنا النوادر يرحم والديك. 80. طائر الجنة زوج على 80. فنجز المذبوح على 30. وال shepherdtail؟ shepherdtail على 60. ولا golden؟ golden على 60. عاشتي لك يا غالي. الأرملة السوداء على 40. هاي النوادر هنا اخواننا الاعزاء. وهذا الكبريتي على ايش قد؟ على 30. ممنون يا غالي. حبيبي. على ايش قد حبيبي؟ 13,000. زوج على 13,000. والمحمية عراقي مو ايراني. انتاج عراقي، حمام ملكي، زوج على 13,000. اميات ياهم بناتهم مخاليف. ضمان الانتاج ذني ان شاء الله اخواننا الاعزاء. كنيور الاناناس 150 مثل الصحن 100. ذني 150 مضمونات ان شاء الله. 150 نثيو فحل. فراوله على ايش قد؟ 16,000. زوج على 16,000 هذا الفراوله. زوج على 16,000. ذهب هاي الفناجز. زوج على 30. فناجز زوج على 30,000 جامبو. هذني ب 80. هذني الزوج على 75. هذا نهايته 75. نهاية الزوج على 75. ذني ب 80 بهم مجال؟ يبين 75. 75 هم رحمن مرزوق ان شاء الله اخوي. الزوج على 35 وبي مجال الومنيوم، جاوا الومنيوم. زوج على 35. وهذا البلبل يا حبيبي. هذا على 25. هذا على 25,000. حلقة عراقية. golden على 55,000. زوج 55,000. كل الالوان؟ اصفر اخضر عادي. ربي يرزقك يا غالي. finch golden. هذا 85 حلقة عراقية. هذا حلقة عراقية على 85. هذا الانتاج عراقي على 85. وال star؟ ال star finch على 80. وذني الفناجز. فناجز جامبو الزوج على 30. وال star على 80. shepherdtail على 75. والبوم هنا الزوج على 75. shepherdtail وبوم finch. بوم finch و shepherdtail الزوج على 75,000. بيذني 125 جو العراق مو جو السوق. parblue زوج مالتهم ب 300. عاشت ايدك. 125. هذا ب 65 ال eye wing. eye wing green 65,000. على 65 حتى ب 60 ربي يرزقك يا غالي. سمان كاليفورنيا بيت ذني نثية وفحل؟ ليش؟ 125. سمان كاليفورنيا. هذا الفحل بعد تعقوله ما تطول. هو هذا شيء قفص ناصر. ها سمان كاليفورنيا نثية وفحل. بيش نهايتن حبيبي؟ نهايتن 120. ربي يرزقك يا غالي. ما مبينات هنا بالسين. ممنون الذهب ممنون. سمان كاليفورنيا هذا من النوادر. وال cockatiel. cockatiel عراقي على 60. وال parakeet تك؟ ليش؟ ال parakeet 150. اسال الله ان يرزقك حبيبي. سمان صغار زوج على 2000 دينار. طائر السمان زوج على 2000. شلون سعره هذا؟ 80 بيوم. 80 بمجال. جات. ليش هذا حبيبي؟ هذا ب70، هذا ب450,000 جيرمان، ب450,000 جيرمان. جراء كلب المالين الواحد على 300,000. نثية مالينا وهاي ب350. هذا ب400,000 الجيرمان. ايش رايده هذا؟ هذا ب500 المالينو. والثاني نثية ب350. فحل هذا ب500. كلب الهايسكي هذا ب75. اسلم الذهب. ربي يحفظهم ان شاء الله. شلون سعرها؟ 150. هاي السقد 150. عاشت ايدك حبيب قلبي. شلون سعرها حبيبي؟ 100 وبها مجال. 100 وبها مجال. والحلو يم الحلو يابا. 100 وبها مجال. هاي ب40,000. ب40,000. ممنون الذهب. شلون سعره؟ 125. تيراري الواحد على 50,000. تيراري فرنسي. عاشت ايدك يا غالي. هذا بيش؟ 50,000. هذا 125. 125. هاي سكي. تعبناك حبيبي. لا يا روحي. شلون سعرها؟ 25. 25,000. اسلم الذهب. هذا ب50. يابا الحلو يم الحلوين. حبيبي قلبي. احمد شو مسوي بذانك احمد؟ هذه شاقه. هذا سعره 600,000. قرد هندي صغير. سعره 600,000. سعره 600,000. سعره 600,000. قرد هندي صغير. يابا خبلوه هذا. اسلم الذهب اخويا. جرا كلب البيت بول. الواحد على 250 وبي مجال. 500 قفل. عاشت ايدك حبيبي. نثيه وفحله وفحوله. اثنين هن ثايه يابا. تسلم الذهب. بيت بول. جرا كلب البيت بول. شلون سعره هذا حبيبي؟ هذا ب50. سكوتش. ليش الدجاجة؟ 25. دجاجه على 25 مال متابعنا الطيب مرزوق ان شاء الله حبيبي. نعم ابو علي الطيب. صباح الخير العافية. صباح الخير العافية متابعينا الطيبين. يم حسام ابو علي هو طيب يابا الطيبين يمه. ان شاء الله بدا الموسم باذن الله تعالى. ربي يزيد ويبارك. كله موجود كله نظيف. الزوج ب100. جديد رخيص. جديد ورخيص. شباب الطيبين صباح الخير العافية. عيني حيدر. على الجديد ان شاء الله ترقبوا الجاي اقوى من الرايح. شوفنا هذا الذهبي الديك الذهبي. هذا الاصفر. شلونك حبيبي اخوي طيب؟ صباح الخير العافية. هلا اخوي. هلا بالغالي. هذا 50 واحد. والبيض. البيض الله ما يهديك. على الخاص. عروض على الخاص. دير بالك على الطيبين. موجودة. هلا وحبيبي السلام ورحمة الله. شباب الطيبين صباح الخير العافية. على الراس شباب. البيض على الخاص معذرة بس موجود الجملة يختلف. انت اخ عزيز. اسعار موجودة. هذا الايراني. الهجين على ايش قد هذا؟ هذا زوج ب10. زوج على 10. عند العرب الاصل ذاك زوج على 12. العربي زوج على 12. ما شاء الله. عاشت ايدك يا غالي. بينات الديوج الدجاجات. هاي على ايش قد يابا؟ دير بالك على المتابعين. زوج 6 حبيبي. زوج على 6000. ابو رقيبه وعادي الزوج على 6. زوج 16 يابا. هذا حبيبي على 16. هذا على 16. تعال حسام عيني تعال. حسام هذا عيني 20 ان شاء الله. هذا على 20 شوي اكبر منه. والاسباني على 25. والاسباني على 25. الاسعار بها مجال. 50. كوشن الزوج على 50. ديوش ودجاجات، فديك ودجاجه من ايدك طيبة. خادم. حسام الذهب. بياض ما شاء الله ما ظل شيء. عاشت ايدك يا غالي. بقاله شهر، شهر ونص. والبيض حبيب جميع النوعيات موجودة؟ موجودة ان شاء الله. تعرفوا احنا عند الحر ما نجيب الكميات موجودة على التليفون، اتصلوا بالخير وخدمه الطيبين. وهنا الطيبين كلهم يوم حسام ابو علي. انت طيب يابا، ربي يرزقك يا غالي. قاضي لك بثلاثة زوج بخمسة. شباب الطيبين منورين، شوف حافظيها يابا، تاخذ وانت راضي. حياهم الله الشباب طيبين. المتابعين والمعجبين مال علي راضي، نتشرف بيك علاوي انت والمتابعين. احنا هم نحب نشوفه بالفيديو حجي. وصلنا وقفة اسماك الزينة، راح نشوف البسطية مال علي راضي جايب بيها. هذا رقم تليفونه، حساب مالته ورقم تليفونه، انسب الاسعار يم علي راضي. ابو حسين الطيب ربي يرزقه، مشغول شوية، هوسه علي العالم الطيبة كلها يمه. حبيبي الطيب اخويا، العالم الطيبة كلها يم علي راضي. حمود الغالي نورتني. حياك الله علاوي. 18 20 25 30 ويا كل حوض زوج هديه مال سمك. مرتب انت. هذا الخمسة زوج. يابا وشوفناهم ترى الحساب وانسب الاسعار والرقم. خمسة زوج روح لي زوج على 5000. زوج سوري هذا. والانجل 8 زوج 4 ب 15. زوج على 8 4 ب 15. هنا 6 ب 5. ست سمكات ب 5000. عليه عرض بلاتي 10 ب 5 صار. 10 ب 5 6 ب 5. هذا الكوب الصحة. كوب باذن الفيل. 5 وحدات ب 5 انتاج عراقي. دانيو 8 ب 5. دانيو زيبرا 8 ب 5. استادي زوج 5. غرامي رئوي ما يحتاج ماطور. 7 ب 5. 7 سمكات ب 5000 تيترا. سوليتير. سولتير مال الاول ابو السيف. استادي هذا غروب الشمس 5 ب 5. 5 سمكات ب 5000. 8 زوج 4 ب 15 red cup. 4 ب 15 نبيع ب 8. مرتب انت علاوي. حبيبي 5 ب 10. 5 سمكات ب 10000 حلويات. نزل على هذا الكوي 4 ب 5. كوي و gold fish 4 سمكات ب 5000. يم علي راضي. اسماك الزينة جميلة جدا. هذني ضروريات بالحوض، لاني بعد ما تبدل مي نهائيا، بس تسحب منه وتزيده. مو نصور حبيب ما رخصتكم شباب، عيني علاوي للدايخ بتنظيف الحوض. استاذي هذني بعد ما تبدل مي نهائيا، تسحب منه 4 اصابع وتزيده تدير طبق من هذا، هذا بي طبعا بفوائد كل زينة، ريحه مال عفونيه ماكو بعد بالحوض، بس تدير لي 10 ب 10 بطبق، يصفى المي مالتك ان شاء الله، بعد ما تبدل مي سمك ما يموت. يامن شو يسوي ان شاء الله؟ امان 100%. يامن يشوف؟ من تشوف هاي الصورة امن امشي تاخذ وانت حياك الله حبيبي. انواع المستلزمات والاحواض واسماك الزينة يم علي راضي. شرف بك يا غالي. طيبين كلهم يم علي راضي يابا. دجاج الهراتي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ايش الدجاج الهراتي؟ 20 وحده. دجاجه على 20000. وتحياتنا لعشاق الهراتي يابا على الراس. حياك حبيبي. منورين عشاق الهراتي يابا. حياهم الله. بيك منور. بيت ذني. الزوج على 25. ذني ب 25. على ايش قد اخويا؟ 50 نهايته. هذا اعور هذا. لا انقلب بعينه يشوف فيها. وهذني المخاليف. نهايتهم ب 40000. اثنينهم ب 40. هذا اوشامو لو شامو؟ شامو. شامو الماني مضروب بعينه. يشوف فيها. شلون سعره هذا حبيبي؟ والله 50 سعره. هذا ب 50 ومبيوع ان شاء الله حبيبي. الله يسلمك حبيبي. تحياتنا لك والعشاق الهراتي. دجاجه ب 35. والبيضة بيضة ب 35. لان بيش حبيبي اخويا؟ 125. اثنينهن 125. والف رحمه على والديك اللي مخليهن مي وخليهم مي لين قلبنا. طيب انت اخويا. ليش اخويا الله يساعدك؟ عيوني هذا ب 100 هذا الطير. ديك 100 والدجاجه على 25. غالب الريال لو برشلونة؟ لا برشلونة. مو برشلونة ب 50 لان الريال ب 100. حياك الله اخوي. طيب اخوي. والدجاجه بيش؟ الدجاجة ب 25. الدجاجة ب 25 وديك 100. كم صارت؟ 50 وبي مجال. 50 وبي مجال. على 20. ليش التك؟ 21. مخاليف على 20. على 20 واحد عيني. ليش هذا البلايمون؟ 150. 150,000. بلايمون براسيلي هذا. 150,000. هذا ب 50,000. يابا صاحبهم ما موجود اعذرونا شباب. ليش المخلف يا طيب؟ المخلف على 50,000. شنو الرس مالته هذا؟ رس تركي. ربي يرزقك يا غالي. ولو ضوجناك. اعمارهن ايش قد؟ 4 اشهر. العمر 4 اشهر، مبيوعات ان شاء الله. الله يحفظك يا حبيبي. تحياتنا لكل العائلة الطيبة، الى هنا نصل الى نهاية الفيديو، اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا بال like والاشتراك. ورده حبيبي، حبيب قلبي.